السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم معانا في فيديو جديد. خلونا نناقش مع بعض كده بشكل سريع أهم مستجدات أسواق الأسهم الأمريكية اللي موجودة معانا خلال تداولات الأسبوع الحالي. وطبعًا الأسبوع الماضي كان عندنا العديد من الأحداث اللي كانت أهمها طبعًا الأحداث الخاصة بالتضخم، وأيضًا موسم نتائج أرباح الشركات الأمريكية. لو اتكلمنا بشكل سريع عن موسم نتائج الأرباح، فحتى الآن الموسم يعتبر جيد جدًا، الشركات ما زالت بتؤدي بصورة جيدة جدًا. شفنا تقريبًا أكتر من 75% من الشركات قدرت إن هي تتفوق على التوقعات بصورة كبيرة، وده خلّى أسواق الأسهم الأمريكية بترتفع بشكل كبير، خاصةً لو اتكلمنا عن الناسداك واتكلمنا عن الS&P 500، فالاتنين بيحققوا قمم تاريخية جديدة. أما الداو جونز فبالرغم من الارتفاعات ولكنه لم يستطع تحقيق قمة تاريخية جديدة، وده يخلّينا نقول إن بشكل واضح وصريح الأسواق في الوقت الحالي بتنتعش بسبب فكرة النتائج الجيدة للشركات التكنولوجية، وإن إحنا التركيز كله ما زال منصب على الشركات التكنولوجية بصورة كبيرة جدًا. ما عندناش أي عملية تدوير في القطاعات. حتى الآن الأسواق لم تتأثر بأي شكل من الأشكال بالتوترات الجيوسياسية الحالية خلال الفترات الأخيرة، لكن وتيرة الخوف من فقاعة الذكاء الاصطناعي ابتدت تتزايد بصورة كبيرة جدًا خلال الفترات اللي فاتت. ما عندناش أي شك إن الأسهم في الوقت الحالي أسعارها تعتبر مرتفعة جدًا، إن الارتفاعات اللي حصلت خلال الفترات اللي فاتت هي غير متناسبة مع النتائج اللي كانت موجودة معانا. بالرغم من إيجابية النتائج، لكن التسارع اللي بيحصل في عملية الصعود خلال الفترات الأخيرة يعتبر مرتفع بشكل كبير، وده بيؤدي إلى مخاطر كبيرة في الأسواق، أو بيخلّينا نقول إن في الوقت الحالي هي الأسواق متفائلة بصورة أكثر من اللازم، وبالتالي عملية الخوف أو لو لا قدّر الله حصل عندنا أي تراجع في النتائج، حصل عندنا أي أزمة، التراجعات أيضًا هتكون قوية، لإن الأسواق هي مسعّرة أكبر من النتائج الموجودة معانا في الوقت الحالي. وطبعًا إحنا بننتظر خلال الأسبوع الحالي نتائج شركة NVIDIA. نتائج شركة NVIDIA بشكل عام هي إما تأكد لنا إن إحنا بالفعل كان عندنا موسم نتائج أرباح قوي، يا إما من المحتمل إن هي تمحي كل اللي حصل عندنا خلال آخر أسبوعين أو 3. بشكل عام NVIDIA هي المؤثر الأكبر على قطاع التكنولوجيا في الولايات المتحدة الأمريكية، هي اللي بتقود الطفرة اللي بتحدث في الأسواق خلال الفترات الأخيرة، وبالتالي نتائجها هتكون هي اللي ليها الأثر الأكبر على تحركات الأسواق. لكن إحنا عندنا نقطة مهمة جدًا أيضًا بتدعم فكرة الخوف من التراجعات خلال الفترات اللي جاية، أرقام التضخم الأمريكية. أرقام التضخم الأمريكية الأسبوع الماضي ارتفعت لمستويات ال3.8%. إذا إحنا خلال الشهرين الأخيرين حصل عندنا ارتفاع من مستوى ال2.4 لمستوى ال3.3%، ثم من مستوى ال3.3% حتى مستوى ال3.8%. فبالتالي قفزات كبيرة جدًا موجودة في أرقام التضخم الأمريكية خلال الفترات الأخيرة بتزيد المخاطر، وحتى الآن الأسواق لا تتفاعل مع ده بأي شكل من الأشكال، لأن الأسواق من الطبيعي جدًا إن هي محتاجة لعمليات خفض الفائدة. في الوقت الحالي فكرة إن يكون عندنا عمليات خفض الفائدة في عام 2026 أصبحت غير موجودة على الإطلاق، بل ابتدت ترتفع التوقعات وبصورة كبيرة جدًا إن ربما يكون عندنا عملية رفع الفائدة خلال عام 2026. من شهور أو من شهر تقريبًا كان عندنا التوقعات إن يكون عندنا عملية رفع للفائدة لا تتخطى 1%. حاليًا التوقعات بوجود عملية رفع تتخطى ال45%، وده ارتفاع كبير جدًا. وفكرة خفض الفايدة توقعاتها في الوقت الحالي 0%. ومع كل ده ما بنشوفش أي تراجعات بالنسبة لأسواق الأسهم الأمريكية، وده بيثبت أيضًا نفس وجهة النظر اللي اتكلمنا عليه. والفكرة مش بس في كده، الفكرة إن إحنا ما زال عندنا المزيد من ارتفاعات التضخم خلال الفترات اللي جاية. على سبيل المثال مثلًا شفنا مؤشر أسعار المنتجين بيرتفع بنسبة 1.4% الأسبوع الماضي، وده معناه إن السلع ما زالت أسعارها هتزيد بشكل كبير جدًا خلال الفترات اللي جاية، وبناءً عليه هيزداد التضخم بشكل كبير، وبناءً عليه هتزداد توقعات رفع الفائدة. وبالتالي فكرة إن يكون عندنا عمليات رفع للفائدة الأمريكية بتزداد أو هتزداد يوم بعد التاني، خاصةً مع استمرار التوترات الجيوسياسية الموجودة معانا. وبناءً عليه أعتقد إن عمليات التسارع في الصعود هتبتدي تقل خلال الفترات اللي جاية بصورة كبيرة. مش هيكون عندنا نفس الارتفاعات القياسية، هيكون أمامنا فرصة للتصحيح في الوقت الحالي لو استمرت نفس الظروف. لو تصاعدت التوترات الجيوسياسية عمليات التراجع هتكون أسرع بكتير، خاصةً مع زيادة مخاوف
مخاوف بشكل كبير يوم بعد التاني من فقاعة التكنولوجيا أو من فقاعة الذكاء الاصطناعي، خاصةً إن إحنا بنشوف ارتفاع لعوائد السندات الأمريكية بصورة كبيرة جدًا، وفي نفس الوقت الأسهم لا تتراجع. الطبيعي جدًا إن إحنا لمّا نشوف ارتفاع عوائد السندات الأمريكية خاصةً لأجل 10 سنوات بالصورة القياسية اللي بنشهدها في الوقت الحالي، إن يكون عندنا تراجعات في الأسهم، لكن ده برضه ما بيحصلش. فالأسهم في الوقت الحالي بتتجاهل التوترات الجيوسياسية الموجودة معانا، بتتجاهل فكرة ارتفاع التضخم بشكل كبير جدًا، بتتجاهل فكرة إن ربما يكون لدينا عمليات لرفع الفائدة خلال المتبقي من عام 2026، وبتتجاهل أيضًا ارتفاع عوائد السندات الأمريكية بصورة كبيرة. كل ده الأسواق بتتجاهله، وبتركز فقط على فكرة إن إحنا عندنا نتائج إيجابية وإن إحنا عندنا تفاؤل حول المستقبل. وطبعًا كان عندنا الأسبوع الماضي التصويت لصالح تولي كيفن وارش لرئاسة الفدرالي الأمريكي، وهو أقل فارق في نسبة التصويت بنشوفه من سنوات أو من عقود. كيفن وارش تولى بفارق ضئيل جدًا في التصويتات، لكنه أصبح الآن هو الرئيس الفدرالي الأمريكي القادم مع استمرار جيروم باول، وده هيدخلنا في أزمة كبيرة جدًا حول استقلالية الفدرالي. كيفن وارش اللي معينه هو الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب خلال الفترات الأخيرة بيصر على فكرة خفض الفائدة، واتكلم بشكل واضح إن هو أول قرار منتظره من كيفن وارش يكون عملية خفض الفائدة، لكن كيفن وارش لن يستطيع خفض الفائدة بسبب ارتفاع معدلات التضخم بصورة كبيرة جدًا. وفي نفس الوقت كيفن وارش الفترات اللي فاتت كان ابتدى يصرح إن هو بيدعم فكرة خفض الفائدة، ده قبل ما يتولى أو الكلام ده من شهور، بالرغم من إن معروف إن هو توجهه دايمًا كان تشددي بشكل كبير، وإن هو بيركز على محاربة التضخم بشكل كبير. فبالتالي كيفن وارش في أزمة ما بين الضغط اللي هييجي من جانب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، وما بين فكرة إن هو لن يستطيع خفض الفائدة لأن عنده معدلات تضخم مرتفعة. وما ننساش في النهاية إن كيفن وارش هو ليه صوت واحد من ضمن 12 صوت من أعضاء الفدرالي الأمريكي، فبالتالي قد نرى أزمة قادمة بين كيفن وارش والرئيس الأمريكي دونالد ترامب، بالرغم من التوافق اللي كان موجود معاهم خلال الفترة الأخيرة. فده ملخص ما يحدث في الأسواق في الوقت الحالي. هيكون عندنا فيديو تاني هنتكلم فيه عن أهم الأسهم اللي موجودة معانا وتحركاتها المستقبلية. وطبعًا لو حد عنده أي استفسار يقدر يسيبه في الكومنتات. كان معكم أحمد أسامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.